كم كتابا قرأت؟ كم طالبا في الفصل؟ كم جنيها معك؟ كل دي أسئلة بسأل بيها عن العدد، بسأل بكم، سؤال في آخره علامة استفهام، وعايز أعرف العدد ده كام بالتحديد، وعايزك تجاوبني على السؤال. ومادام فيه استفهام سؤال يعني، يبقى بالمنطق كم دي اسمها إيه؟ كم الاستفهامية. ليه؟ عشان بستفهم، بسأل. كم الاستفهامية الكلمة اللي بتيجي وراها اعربها تمييز منصوب، والتمييز ده بيكون مفرد. كتابا كتاب واحد، طالبا طالب واحد، جنيها جنيه واحد. يبقى كم الاستفهامية بيجي وراها تمييز مفرد منصوب واخر الجملة علامة استفهام. طيب امال ايه كم الخبرية دي؟ ده شكل تاني، وواضح من الاسم ان مفيش سؤال، محدش بيسألك عن حاجة، يعني مفيش علامة استفهام، يعني مجرد جملة عادية، بس هتلاقيني فيها بعظم العدد كأنه كتير. علشان كده بدل ما هنضع علامة استفهام في الآخر، هنضع علامة تعجب كده يعني. بس كده يا سيدي، الموضوع سهل وبسيط. الحكايه وما فيها ان التمييز بتاع كم الخبريه مش منصوب، هيجي مجرور. ازاي؟ هقول كم مشروع اقامت الدوله وعلامه تعجب، مشروع تمييز مجرور. كم مشروعات اقامت الدوله علامه تعجب، مشروعات تمييز مجرور. بس خلي بالك انه مره جه مفرد مشروع ومره جه جمع مشروعات، بيجي كده او كده بمزاجه، وده بيميز كم الخبريه عن كم الاستفهاميه. كم الاستفهاميه التمييز فيها مفرد، لكن كم الخبريه التمييز بيجي فيها مفرد او جمع. كم الاستفهاميه معاها علامه استفهام، كم الخبريه معاها علامه تعجب. كم الاستفهاميه بتسال عن عدد محدد عايزين نعرفه، كم الخبريه بنتعجب من الرقم الكبير. الدرس خلص، بس عايز اعرفك حاجتين. الحاجه الاولى، كم الاستفهاميه ممكن يجي قبلها حرف جر. كم بلدا سافرت، ده الشكل اللي احنا عارفينه. كم استفهاميه بنسال بيها وراها تمييز منصوب بلدا، وفي الاخر هنضع علامه استفهام. لو وضعنا قبلها حرف جر، ساعتها ممكن اقول الى كم بلدا سافرت، وبلدا تبقى تمييز منصوب زي ما احنا ما عملناش اي حاجه. او واحد يقول لك لا والله ده في قبلها حرف جر، يبقى معلش خليهولي تمييز مجرور. حاضر يا سيدي ماشي، ممكن كمان نخليه مجرور. امتى؟ لو جه قبل كم حرف جر. الى كم بلد سافرت، ونضع علامه استفهام عادي جدا. تمام، يبقى منصوب او مجرور الاتنين صح. امتى؟ لو جه قبلها حرف جر. احنا بس مش عايزين نزعل حرف الجر مننا. دي الملحوظه الاولى في كم الاستفهاميه. طب الملحوظه الثانيه هتخص مين بقى؟ كم الخبريه. عكس بقى اللي احنا قلناه، كم الخبريه لو جه معاها حرف جر مش هيجي قبلها، هيجي بعدها. مش احنا كنا بنقول كم مشروع اقامت الدوله واضع علامه تعجب، ودي كده كم خبريه. ممكن اقول كم من مشروع اقامت الدوله، كم من مشروعات اقامت الدوله. حرف الجر هنا اللي هو من جه بعد كم مش قبلها، وزي ما هو تمييز مجرور اصلا يعني بقى هنعمل ايه تاني؟ هو تمييز مجرور سواء جه حرف جر او ما جاش حرف جر. تعالوا ناخد تدريب على الكلام ده. بين لي كده نوع كم في الجمل دي واذكر التمييز. كم عالم انجبتهم مصر؟ خلي بالك مش هيجيب لك ولا علامه تعجب ولا علامه استفهام، لازم تفكر عشان تعرف. طيب لو في حرف جر قبلها تبقى استفهاميه، لو في حرف جر بعدها تبقى خبريه. هو لا جاب حرف جر قبلها ولا جاب حرف جر بعدها، يبقى اشوف ايه؟ اشوف التمييز اللي وراها. التمييز جه منصوب يبقى استفهاميه، جه مجرور يبقى خبريه. وواضح قدامي انه مجرور مش منصوب. عرفت منين؟ لانه لو منصوب كان قال كم عالما وحط لي الف في الاخر تدل على ان كلمه عالما منصوبه. يبقى دي كم الخبريه وتمييزها عالم تمييز مجرور. حاجه مهمه جدا عايزك تعرفها، ان اللغه العربيه لغه الفن، لازم تحسها عشان تفهم اكتر. عايزك تحس الجمله، هل هو فعلا اسلوبه بيسأل عن عدد العلماء اللي انجبتهم مصر؟ الحقيقة لا، لأن العلماء عددهم كبير جدا، وأكيد هو ما بيسألش عن العدد. يبقى دي مش كامل استفهامية، يعني هو مش محتاج إجابة، هو عارف إن عددهم كبير جدا، وعلشان كده بيعظم العدد ده بكامل خبرية. وفي الآخر المفروض نضع علامة تعجب. يا سلام، كم عالم أنجبتهم مصر، ده كده الإحساس بالجملة. كم الخبرية. يلا بينا الجملة التانية. بكم جنيه اشتريت كتابك؟ على طول ولا مغمض حرف الجر جه قبل كم
تبقى كم استفهامية وتمييزها جنيه. وواضح انه جه مجرور، مش مشكلة، جه مجرور جه منصوب عادي ما دام في حرف جر قبل كم، براحتنا، احنا متفقين، احنا بس مش عايزين نزعل حرف الجر مننا، عشان كده جبنا له التمييز مجرور. الجملة الثالثة، كم من عاشق للغة العربية. وانا مغمض كده حرف الجر جه بعد كم، تبقى كم دي كم خبرية وتمييزها عاشق تمييز مجرور. السؤال الثاني وده سؤال مهم وهو سؤال التحويل، نحول كم الاستفهامية لخبرية والعكس. الجملة الأولى، كم عالما كرمتهم مصر. قلنا نحس ايه؟ نحس الجملة صح. اكيد هنا بيسأل بقى عن العدد. ليه؟ لان اللي اتكرموا اكيد عددهم قليل، يبقى ينفع نعدهم. واللي بيأكد كلامي ان كم جه بعدها كلمة عالما منصوبة، يبقى ده تمييز منصوب، يبقى وانا مغمض دي فعلا كم الاستفهامية. طيب عايز احولها بقى لكم خبريه ازاي؟ بسهوله شديده، على طول احط بعدها حرف جر، كم من عالم، خلاص خلصت. او بلاش يا سيدي حرف الجر، اجمع كلمه علماء، يبقى نقول كم علماء انجبتهم مصر. وما تنساش تضع في النهايه علامه تعجب لان دي كم خبريه. الجمله الثانيه، كم من جوائز حققتها المدرسه. على طول وانا مغمض حرف جر جه بعد كم، تبقى كم خبريه. نحول يلا، شيل من، تبقى كم جوائز حققتها المدرسه. خلصنا؟ لا، كم الاستفهامية ما يجيش وراها تمييز جمع، احنا لسه كده زي ما احنا في كم الخبرية. يبقى تاني خطوة اعمل ايه؟ اخلي التمييز ده مفرد، كم جائزة حققتها المدرسة، ونضع في النهاية علامة استفهام. يلا حول الجملة دي واكتب لي الإجابة في التعليقات. كم من عاشق للغة العربية. تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك، اشتركوا في قناتي على يوتيوب ذاكر لي عربي، وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد من دروسنا التعليمية. اشوفكم في فيديو جديد، إلى اللقاء.